مشتاق لك موت، وعلي بن ابي طالب مشتاق لك موت، وحق ابوك علي بن ابي طالب يا حسين مشتاق لك حيل موت. مخنوق، انا مخنوق من قرمه، هواي صار ما زايرك، مخنوق واريد اشوف حضرتك، واني بعدني طفل يا حسين، عينك علي. يلا تحياتي لك وتحياتي لاخوك ابي الفضل العباس، تحياتي لك يا جبلة الصبر مولاتي زينب سلام الله تعالى عليها. ترقبي دخولي، ترقبي عزائي امام ضريحك وامام ضريح اخوك ابي الفضل وامام ضريح الامام الحسين. تحياتي لكم واحبكم انتم الثلاثة، وبالاخص احب ابوكم هذا الشمعة، هذا شمعته، هذا ابي الحسن العلم، هذا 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 الله الله، هذا حياتي والله حياتي. شنو انت؟ كشميش شحم انت؟ شحم مال الله انت؟ جد احبك، وعلي بن ابي طالب احبك موت. شحمتي يا علي دخيلك.